السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن قصة مليانة دم وخيانة ونهاية إمبراطورية كانت بيوم من الأيام تسيطر على الشرق. إمبراطورية قاعدة بتتهاوى وجيوشها صارت رماد وعروشها صارت خراب. الصين مشتعلة. الإمبراطور الأخير بدل ما يحمي تاجه ذبح عيلته وانتحر وهو شايف عاصمته بتسقط قدام عيونه. سلالة المينغ اللي حكمت البلاد قرابة 3 قرون صارت على حافة الزوال، والأرض كلها صارت ساحة حرب، ثورات، خيانات، أمراء حرب جوعانين للسلطة، كل واحد بيحلم يرفع رايته فوق أنقاض الممالك. وسط هذا الجحيم بتصحى محاربة غامضة فاقدة للذاكرة اسمها وو تشانغ. جسدها مليان جروح وعقلها مليان فراغ. مكانها شو، أرض الخراب، والأخطر من الخراب المرض الريشي، لعنة بتاكل من روح الإنسان قبل جسده وبتحوله لوحش مشوه مليان غضب وجنون. وو تشانغ مش بس شافت هذا المرض، كانت مصابة فيه. واللعنة هاي إلها وجهين، إما موت محتوم أو قوة أسطورية بتقلب الموازين. يا إنها تستخدمها وتعيش، يا إنها تستسلم وتصير زي باقي المسوخ. بس خليك متذكر، هاي مش مجرد قصة ناجية، هاي حكاية عن سقوط إمبراطورية، وعن الخط الرفيع بين الأسطورة والواقع، وعن بطلة راح تمشي بين دم الماضي ونار الحاضر عشان توصل للحقيقة. فإذا قلبك قوي وبتحب القصص اللي مليانة ظلام وأسرار، حضر مشروبك وخليك معي، راح نغوص سوا بأعماق وو تشانغ من أول شرارة لآخر نفس. طبعا لا تنسى تدعمني باللايك لأنه بيفرق معنا كثير، واشترك بالقناة وفعل الجرس، ويلا نبدأ. في فترة زمنية قديمة جدا قبل ما يولد التاريخ، كانت حضارة عظيمة اسمها شو، في أرض خصبة فيها قبائل قديمة، أشهرها قبيلة القوس اللي كان لهم ارتباط غريب بملك اسمه شو العظيم الأزلي، ملك الزمان والمكان وروح الكون. عبادتهم كانت فهم وتأمل ورغبة في الخلود، وكانوا يقدسوا الطيور كرمز للحرية، وبيآمنوا بأنه أرواح الطيور بتسمع نداء الملك، نداء البرية اللي كان ينشر إرادته بكل الأرض. بمرور الوقت ظهروا بينهم بشر اسمهم الإيفينز، ناس وصلوا لحالة أسمى ونالوا رضا الملك، وأرواحهم بتطير للغيب بعد الموت. وفي نفس الوقت دخل حياتهم شيء غامض، قطعة سماوية هدية من الملك غيرت قوانين الطبيعة وخلقت لهم قوة خارقة عشان يتحكموا بالزمان والمطر والمكان. وبنوا مذبح بعيد وعملوا طقوس دم، وكانوا يقدسوا نبات زنبقة البحر رمز الحياة والموت. لكن الطموح زاد، وبدل الخلود صاروا بدهم يصيروا ملوك. ووقتها انوجدت مادة الزئبق الأحمر، وهي مادة سحرية بتعطي قوة وخلود، لكن كان ثمنها مواجهة أسوأ ما فيهم، وإذا فشلوا بصيروا وحوش مجانين مريضين بالريش. وكمان كانوا يضحوا بالبشر ليغذوا نبات الزنبقة وينتجوا الزنبق، وبدأوا يقتلوا الفاشلين. وخلال هالفترة ظهر عدو خارجي اسمه البايلينج مع قطعة سلاح قوية اسمها سيف النعمة، ودخلوا بحرب طويلة اسمها حروب الإيفينز. في وسطها طلع ملك أسطوري اسمه دوريال، طائر إيفيانز بيمتلك قلب نقي، حكم وحمى الأرض، وسجن البايلينج بطقوس غالية الثمن. ومن خلالها انفجرت القطعة السماوية وانقسمت ل5 شظايا، وأهم واحدة فيهم انفقدت. وبعد ضياع الشظايا حضارة شو بدأت تنهار، وزادت طقوس التضحية والزئبق الأحمر. وبعدين ظهرت البوماغوس، امرأة قوية مدعية صوت الملك، لكنها كانت مهووسة بالسلطة، غيرت الدين وأسست جيش خاص، وقتلت وضحت كثير. دوريال حس بالخطر وترك العاصمة واختفى. الطائف انقسمت، وبعض الآفينز هربوا للغابة مع الساحر القوسي عشان يبدأوا حياة جديدة. بعد قرون ظهر الجنرال الأبيض، قائد بشري مستلهم من بطل أسطوري، هجم على الإيفيانز في معركة دموية. الإيفيانز خسروا هاي الحرب، والساحر وأتباعه من الإيفيانز اللي نجوا من الحرب هربوا معاه للغابات. الغابة صار عليها تحذيرات من مخلوقات الريش اللي بضحوا بالبشر وبعبدوا ملوك مزيفة. وبعدها بزمن أقل من 300 سنة رجع البعض من نسل شو للأرض القديمة، أسسوا قرية طلعة العبادة بمعبد شو فوق مذابح قديمة. وعاش الحاكم مينغ شياو مع زوجته وبناته، لكن زوجته ماتت بعد ولادة ولد ضعيف اسمه باي كرو، واللي توفى في صغره. الحاكم حاول بأي طريقة يرجع ابنه من الموت، حتى سرق شظية من القطعة السماوية وعمل طقوس لإحيائه، بس الولد رجع كوحش وقتل أبوه، والبنات هربوا للجنوب. بعد هاي الكارثة الشظايا تفرقت، والطيور الذهبية صارت ترمز للإيفينز الميتين، والناس صدقوا أنه الملك بعده بحرس أرض شو القديمة. الأساطير رجعت، والناس صاروا يدوروا على الخلود، والإيفينز صاروا ذكرى، لكن شرهم وقوتهم وأدواتهم بعدها بترصد بالظل. انهيار الأسرة الحاكمة كان بمثابة إنذار واضح على نهاية سلالة مينغ.
ما في وقت دقيق لهذا السقوط، بس بهذيك الفترة كانت الصين بعهد مينغ مهددة من كل الجهات. من الشمال سلالة تشين كانت بتغزو، ومن الداخل تمردات كانت طالعة بكل مكان. وفوق هذا القراصنة من الجنوب بلشوا يمزقوا الإمبراطورية اللي أصلا كانت بتنهار. اللي قضى على سلالة مينغ فعليا هو موت تشوجيان. تخيل إنه إمبراطور مينغ نفسه لما شاف دولته بتنهار شنق حاله وانتحر. بس في ناس من البلاط الإمبراطوري كانوا لسه متمسكين بالأمل، وكانوا بدهم يرجعوا الدولة للحياة ويرجعوا المجد. منطقة شو كانت كأنها نسخة مصغرة عن الفوضى اللي غمرت كل الصين. كانت الدنيا هناك مقلوبة، الأديرة كانت بتنحرق، الأماكن بتم نهبها، الكل صار بده يشكل ولاء جديد. فصائل بتحاول تبني إمبراطوريات لحالها، وفي ناس بعدهم بيحاولوا يرجعوا أمجاد مينغ. بهاي الفوضى سلالة جديدة طلعت اسمها تانغ، وأعلنت حالها إنها الأباطرة الجدد لشو. قعدوا بقصرهم المحصن، ومن خلال قلادة النسر عرفنا إنه كثير من المصاغ اللي كان بالبلاط الإمبراطوري لمينغ انتقل لقصر إمبراطور تانغ. من الوثائق اللي لقوها بمكتبته عرفنا إنه تشوجيان كان مهووس بفكرة الخلود ومغرم بأساطير شو القديمة. واحد من الأزاميل القديمة زميل وو تشانغ تم اكتشافه بعدين تحت البركة المزخرفة. أما بخصوص لو تشين، جنرال ماكر وذكي، كان مخلص جدا لسلالة مينغ. تم إرساله على برج السحاب حتى يحكم بالأيام الأخيرة لحكم الإمبراطور تشوجيان. مع أنه الإمبراطور مات وقتها، لو ظلوا تشين على ولائه كان ممكن بكل سهولة يكون مملكته لحاله، بس ما عملها وكان متمسك بأمل القيام المستحيل، وصار يقود برج السحاب من جوا قصر سنوفل. وهذا الشيء أثار غضب هوانغيان سيدة القصر. الجنرال لو تشين كان آخر معقل لسلالة مينغ في شو. على العموم برج السحاب كان بيحتوي على رواسب نادرة وغريبة اسمها الزئبق الأحمر، واللي ما حدا فهم من وين أجه الزئبق، بس اللي كانوا متأكدين منه إنه نوعه فريد وبيحتوي على طاقة غريبة بتقوي الجسم. بعد ما انشهرت المادة انتشرت وصفات غريبة والكل بده يستخدمها، بس كان في تأثير جانبي خطير. أي حدا بيستخدمه بيصير عصبي وبيفقد السيطرة على حاله. الزئبق الأحمر خلى قيمة برج السحاب تعلى كثير، وصار الكل يطمع فيه. في هذاك الوقت نزلت 3 آفات على الأرض وبلشت الكارثة. أول آفة كانت على شكل شين جينغان، أمير حرب جمع حواليه الملوك السماويين الأربعة، كانوا زعماء متمردين. جيانغ قاد تمرد دموي، اغتصب، نهب ودمر شو من معبد شينوو لعقيدة الصعود وما بعدها. خلال هجومه قتل إمبراطور تانغ، بس ما قدر يسيطر على برج السحاب. غرق كل شيء بالدم، وبعدها أعلن حاله إمبراطور صحيح. كان هدفه إنه ينهي الفوضى، بس تاه بهالحرب ورحل بسرعة زي ما أجا. من بعده سقطت وتفككت الممالك، حتى أولاده ليو وين شو وأونغ تشي ولي دينغو ظلوا يحلموا إنهم يشوفوه من جديد، وهذا الحلم هو اللي صار يوجه تصرفاتهم. ثاني آفة كانت قطاع الطرق الذهبيين، واللي شافوا إنه شو ضعيفة وغنية وفرصة ما بتتعوض. الميليشيات المحلية كانت مدمرة من الحرب، والناس أضعف من إنها تدافع عن حالها. صاروا هالقطاع يتخفوا بلباس رهبان ويهجموا مثل الجراد وينهبوا اللي ظل من خيرات الأرض. بعد موت الحاكم العام ما ظل حدا يقدر يوقفهم، والناس غرقت باليأس. الأوضاع هاي خلت الناس تتوجه للديانة، يدوروا على خلاص روحي. وكان في 2 إخوان من القادة الروحيين، وهم لو بينغ جانغ ولو بينغ تشونغ. وبالمناسبة معبد شو ما كان بس في كهنة عاديين، بينغ جانغ وبينغ تشونغ كانوا توأم. الأخ الأكبر بينغ كان مسؤول عن القبو، وهو المكان اللي يعتقد أنه بيحضروا فيه الإكسير السري. هم بدورهم راحوا ينبشوا بمعرفة أجدادهم، بدهم حل المصايب اللي نازلة عليهم. ومن خلال هالبحث اكتشفوا نصوص محرمة بتحكي عن شو القديمة وقوة شعب بو المجنحة. بينغ كان شخصية مأساوية، قراراته الغلط هي اللي زادت الطين بلة. كرس حياته ليخدم الملك الأزلي، بس مع الوقت الزئبق الأحمر أغواه، طلع له ريش وبلش ينجن. مع إنه كان قاعد ينهار اتمسك بحلمه إنه يعيد مجد شو. ولما لمسوا ولاؤه الميجا بدأوا يهمسوا له، وآخر إشي صار مربوط بالريش. بعد هيك الطيور اللي نايمة بجوف الأرض من آلاف السنين بدأوا يصحوا من جديد بسبب استخدام الزئبق الأحمر اللي رجع نشطهم. وهمسات الملوك الأزلية بدأت تفك الحبس عن ساحرة القوس اللي رجعت تطلع على السطح وتسيطر على عقول الناس بصوت خفي. بينغ كان تعبان ومنهك وترك كل شيء، واجباته وإيمانه، وهذا سمح لبقايا شعب شو القديم يطلعوا من جديد ويطلقوا العنان للآفة الثالثة والأخطر، وهي الريش. الريش مش بس مرض، هو كارثة ونتيجة مباشرة للإشعاع المسموم للزئبق الأحمر. وبسبب تأثير دم القوس المنتشر بالأرض
المصابين بلشوا ينجنوا وأجسامهم تتحول وبعدين يموتوا. بس المشكلة الموت مش نهاية، لأنه بالأماكن اللي فيها الزئبق الأحمر أو زنابق البحر الميتين بيرجعوا وحوش. خلال فترة من الفترات شيطان آكل لحوم البشر هاجم مجموعة اسمهم عباد الأرز، وبعدها الريش بلش يظهر على الناس، مرض بدون علاج وبدون أمل. والأسطورة بتحكي إنه الريش له علاقة مباشرة بالأزاميل الأربعة القديمة، وإنه اللي طاروا زمان كانوا يستخدموها بطقوس لتوليد الزئبق الأحمر. وبيحكوا إنه قصر تانغ هو المكان اللي ظهر فيه الريش أول مرة. الناس بيقولوا إنه آلاف انصابوا وكثير ماتوا. شاطئ دوميلو اللي كان مكان محترم للموتى صار مكب جثث ملوث، ومن هالبقايا طلع لو هونغ ليو، وحش مجنح ومعه جثث معاد إحيائها بالسحر. بعد ما طلع جمع مجموعة من فلاحين حرب السفن حتى يقتلوا الوحوش، وأشعلوا النار في شاطئ دوميلو، وظلت النار مشتعلة بشكل أبدي. بس الغريب إنه الريش فيه قوة غامضة، مش بس لعنة، هو هالة من الملك الأزلي اللي بيقدر يسيطر على جنونه. الأخبار الغريبة بدأت تطلع من منطقة شو عن كائنات خالدة، أمراض ريشية وأدوات غامضة قديمة جذبت انتباه بايو، شابة هاربة من ماضيها. بعد انهيار قصر العائلة، بايو وأختها وو تشانغ هربوا وانضموا لقراصنة في الأرخبيل الجنوبي، وهو منطقة كان يلجأ لها المنبوذين والناس اللي بدها تبني حياة جديدة من الصفر. وهناك وو تشانغ اندمجت بسرعة، وكانت مسلحة بسيف عائلتها الشهير حافة الصقيع السحابي، وملابس والدها درع الحرس الإمبراطوري المطرز. مع الوقت صارت وو تشانغ مرتزقة قوية جدا وقاسية بشكل مرعب. الناس صاروا ينادوها بلقب باي وو تشانغ، وهو إشارة لأرواح الموتى في الفلكلور الصيني واللي بترافق الأرواح للعالم السفلي. وهو فعليا كان اسم مستحق، لأنها حرفيا كانت تبعث خصومها لهناك. لكن في نفس سنة انهيار قصر العائلة، سنة الكارثة، سجلت مذكرات الأرخبيل إنه بايو سقطت في مواجهة ضد خصم اسمه لي شياو، وتفاصيل موتها ظلت مجهولة. بس الذنب كان واضح في عيون وو تشانغ، ورافقها بعدين في كل خطوة. صوت الطفل والذكريات اللي بنسمعه خلال اللعبة هو صوت بايو، كان يطاردها ويقول لها خطاياك أنا دفعت ثمنها. وو تشانغ ما قدرت تسامح حالها، الذنب تحول لهوس، وكانت بدها تكفر عن كل شيء وتمحي الحزن اللي ساكن فيها. بعد شهر واحد على موت بايو، رجعت وو تشانغ على وطنها الأم عشان تدور على طريقة ترجع أختها للحياة، وتركت وراها رسالة كانت تقول هناك أمل لإحياء بايو. بين لهب الكهف المشتعل فتحت باي وو تشانغ عيونها وهي مش فاهمة وينها. إصابة غامضة خلال رحلتها محت أغلب ذكرياتها، وما ظل إلها غير ألم حاد بإيدها اليمين، الألم الناتج عن مرض غريب اسمه التريش. هذا المرض مش عادي، ريش غامض بيبدأ يطلع على جسم المصاب، واللي بيحمله بصير بنظر الناس خطر، مش بس عند الأحياء، حتى الموتى بيخافوا منه. ولهذا السبب صارت مطاردة من الكل. وو تشانغ لازم تكتشف سر هالمرض وطريقة علاجه قبل ما الجنون يسيطر عليها بالكامل. هذا الصراع الداخلي بيظهر من خلال نظام الجنون الموجود بعالم القصة. الموت والعودة للحياة بيغذوا دورة قوتها، وكل مرة بتستخدم الزئبق الأحمر ودماء شعب البول القدماء قوتها بتزيد. لكن بنفس الوقت شيطانها الداخلي بيكبر. لما الجنون يوصل لذروته، وو تشانغ لازم تواجه الشيطان اللي بيتجسد قدامها، أو راح يبتلعها بالكامل. هذا الشيطان عبارة عن صورة من فشلها بالماضي، ندمها، صدمتها، وهوسها، وبيجي على شكل محاربين مألوفين بالنسبة إلها. أول مرة شافته كانت بعالم الأحلام، وهناك أعطاها إرث عائلة بايو، سيف اسمه حافة الصقيع السحابي، ومن وقتها صارت تشوفه مرات كثيرة في أرض شو، دائما بيحكي معها بألغاز. ومع السيف كانت تملك أداة اسمها إزميل الأحلام، وهو قطعة أثرية نادرة ومعروف بين الأساطير باسم الإزميل الحالم. وما كان بس يسمح لها تدخل عالم الأحلام، الأساطير بتحكي إنه عنده القدرة على التحكم بتدفق الوقت نفسه. من خلاله صارت وو تشانغ تقدر ترجع من الموت، تنتقل بين الزمان والمكان، وتفتح بوابات لأماكن ما كان ممكن توصلها من قبل. لكن الأهم إنه الإزميل يمكن يكون مفتاح نجاتها. في أمل إنه يأخر جنون التريش ويمنحها سيطرة حقيقية على قوتها. خلال مغامرتها وو تشانغ بتعرف إنها هي ورفيقها هيو زاي أنقذهم راهب اسمه شوان يانغ زي، واللي لقاهم على ضفة النهر وأخذها على معبد ريفرنت حتى يعالجها. هو حكى لها لقيتك مرمية جنب الجدول قبل كم يوم، فاقد الوعي بسبب التريش. شوان يانغ كان يعالج المصابين وببحث عن سر الزئبق الأحمر عشان يفهم سبب المرض ويحاول يلاقي علاج. لكن قصته أعمق من هيك، هو مش بس راهب، هو كيميائي بدور على إكسير الحياة، إكسير بخليه يتجاوز الموت ويتحد مع الكون. وكان يآمن إنه الزئبق الأحمر هو المفتاح، وبهالطريق ما تردد إنه يعمل تجارب قاسية
وغير أخلاقية على المرضى اللي بيعالجهم. وو تشانغ شدت انتباهه لأنه شاف فيها حالة نادرة مصابة بالتريش لكنها غير ملوثة بالكامل، وفوق هيك معها جزء من أداة أثرية قديمة من حضارة البو. بعد ما التقت من جديد مع هيو زاي عرفت إنه خطتهم الأصلية كانت إنقاذ بايو، لكن بسبب فقدان ذاكرتها ما تذكرت شو اللي صار بالضبط. في سيدة اسمها يوشيا ومعها وصيفتها، رغم إنها بتسافر بطريقة متواضعة إلا إنها محمية من الحرس الإمبراطوري، وهي بالحقيقة الملكة القرينة للإمبراطور الراحل من أسرة شوان يانغزي. يوشيا ومعها القائد هونغلان من الحرس الإمبراطوري هدفهم يرجعوا حكم سلالة مينغ بأي ثمن. لما وصلهم خبر أسطورة الخلود في شو، يوشيا تركت العاصمة القديمة وأخذت معها تابوت زوجها ورافقت هونغلان لمدينة العبادة. كان عندهم دافع قوي من واجب الحب والولاء، وخطتهم إنهم يجمعوا معلومات عن طقوس القيامة ويحصلوا على أدوات الإزميل. بأوامر من يوشيا قوات مينغ اتجهت لمعبد شو حتى يحموا المكان من قطاع الطرق ووحوش التريش، وفي الوقت نفسه كانوا يسرقوا المخطوطات القديمة. وهناك لقوا واحد من الكاهنين التوأم لو بينغ تشانغ ميت في المقابر الواقعة تحت المعبد، واكتشفوا من أخوه لو بينغ جانغ أنه أحد الأزاميل محفوظ في قصر تانغ. بعد ما عرف الحرس الإمبراطوري عن سر القيامة احتجزوا لو بينغ جانغ في الطابق الثالث من المعبد، وهناك نتيجة طفرات غريبة ظهرت على جسده تحول لوحش، ولكن وو تشانغ حطت حد لمعاناته. بعد هيك وو تشانغ قتلت دوهو تانغا زعيم قطاع الطرق اللي كانوا محتلين معبد لايتزن، وكمان واجهت وحش التريش المرعب في مركز مدينة العبادة. من هناك رح تسمع قصة لو هونغ ليو، وهي بنت مولودة من سحر غير طبيعي، طفلة ميتة انولدت لزوجة حانوتي شجرة الموت. أبوها قدر يرجعها للحياة عن طريق السحر ورباها على لحم وعظام الموتى، وعاشت بسرعة غير طبيعية وأكلت جثث الناس، ومع الوقت تحولت للوحش اللي دمر دوميلو. بعد هيك وو تشانغ بتلاقي طريق سري لشاطئ دوميلو من تحت المعبد، وهو المكان اللي كان يستخدمه لو بينغ تشانغ لدراساته الكيميائية واللي لسه برن في صدى الأرواح القديمة. كانت موقع طقوس مهم لشعب البو وأسيادهم الطيور. وفي وسط الخراب الرمادي لدوميلو وتشانغ بتلتقي بشخصيتين أسطوريات، أولهم الشيخ ذو الرداء الأبيض اللي شافته قبل هيك في المعبد. هذا الشيخ حكى مع وو تشانغ عن الجنون والشيطان اللي جواها، وحكى بحكمة شخص عاش كثير، وحذرها إنها إذا سمحت لشيطانها الداخل يسيطر عليها رح يضطر يدمرها بنفسه، وقال لها بصوت حازم إذا قوتك غلبتك رح أبعثك للعالم الآخر. الشيخ هذا كان يطارد أي شخص مصاب بالتريش، وكان عنده كراهية مشتعلة تجاههم. أما الشخصية الثانية اللي قابلتها وو تشانغ هي امرأة لابسة أحمر وقاعدة بتعمل تعويذة غريبة وبتسحب طاقة حمراء من الأرض لتشغل سحر قوي، وكانت بتحكي عن الملك البدائي وعن بركاته، وإنه كيف التريش بنقي الأرض من معاناة البشر. هاي المرأة هي الساحرة العظيمة لشعب البو ماغوس اللي انحبست في سراديب شو القديمة لقرون. بعد ما طلعت من أعماق الأرض هدفها تستعيد قوتها الضايعة وترجع للطيور المجنحة مجدها القديم. بعد هيك وو تشانغ بتصطدم بدورية من قوات مينغ في قصر إمبراطور تانغ. القصر كان منهوب قبل هيك من الحاكم وبعدها قطاع الطرق، لكن القائدة هونغلان كانت مقتنعة إنه الإزميل لسه موجود، رغم إنه إمبراطور تانغ كان مهووس بالخلود إلا إنه كان يحب الاختراعات الميكانيكية والتصاميم الذكية، وكان حاط تمثال بوذي بمكان خاص، وإذا انحط بالفتحة الصحيحة بيشتغل ممر مخفي بفرغ البركة اللي بالنص وبيكشف عن إزميل من الأربعة مغروس بالحجر. لكن أول ما وو تشانغ حاولت تأخذه واجهتها القائدة هونغلان بنفسها. هالقائدة مش سهلة أبدا، مدربة سنوات طويلة بالحرس الإمبراطوري، وضرباتها بالسيف مع الركلات كانت مثل العاصفة. بالرغم من مهارة وو تشانغ هونغلان كانت أقوى، لكنها ما قتلتها، يمكن لأنه وو تشانغ كانت تحمل سيف حافة صقيع السحابي واللي برمز لشرف الجنرال باي تينغ تشاو وولائه للإمبراطور. وو تشانغ كانت مصابة وبتتعالج، وهونغلان أخذت الإزميل بسرعة ورجعت على قمة السحاب حتى تتحد مع قوات مينغ بقيادة الجنرال ليو تشينغ إن. من خلال الوصف اللي على قبعة جنرال مينغ بنعرف عن التحالف اللي صار بين الحرس الإمبراطوري وقوات الجنرال. كان عند الدوق ليو وهونغلان طموح واحد، وهذا السبب هو اللي أشعل التحالف بين قوات مينغ والحرس. ليو تشينغ ظل وفي لذكرى الإمبراطور تشويو جيان حتى بعد وفاته، ووافق على خطة يوشيا لطقوس القيامة، لدرجة إنه كان حامل روح الإمبراطور بلوح خشب صغير معلق على ردائه. وو تشانغ اتبعت أثر الإمبراطوريين لحد قمة السحاب بمنطقة اسمها حراسة التلال. قبل ما يوصل ليو تشينغ كانت الأرض هاي تحت حكم سيد قصر الثلوج. من زمان هذا السيد تزوج وحدة طموحة وعندها علم بالسحر الأسود اسمها هوانغيان،
وبعد الزواج بفترة قصيرة ومع ولادة ابنهم مات سيد القصر بظروف مشبوهة. والحقيقة أن هوانغيان كانت متقنة لفن التحكم بالحشرات وكأنها جزء من جسمها، أسرابها ممكن تقتل أو تعذب أي عدو. هوانغيان سممت زوجها حتى تستولي على القصر وتتحكم بخزائنه. طبعا جبال سنوفول غنية بعروق الزئبق الأحمر، وشبكات المناجم الكبيرة كانت تستخرج هالمعدن الثمين. تجارة الزئبق الأحمر في منطقة شو جابت للقصر ثروة ومكانة، لكن الثمن كان غالي ودفعوا الفقراء. عمال المناجم تعرضوا للإشعاعات وانصابوا بالتريش، وكثير منهم فقدوا عقولهم. حتى وو تشانغ وهي بتقرب من مناطقهم كانت تحس بيأس وضغط شديد، ومع الوقت اليأس هذا ممكن يقتل أي شخص ويخلي زهور بحرية غريبة تطلع على جسده. بالسنوات الأخيرة السيدة هوانغيان وسعت حدودها بعنف. هوانغيان ذكية وما بتحب تواجد قوات ليو تشينغ بمدينة قصر الثلوج، وخلال أشهر قوات الثوار بقيادة ابن الحاكم آينينغ تشي كانوا محاصرين القصر، لكن الجسر كان مرفوع والقصر مثل الحصن اللي مستحيل اختراقه. وبسبب هذا الوضع هوانغيان استغلت الموقف من خلال رسائل سرية. عملت اتفاق مع الثوار بأنها تنزل الجسر من الداخل، وهم يوعدوها أنهم يقتلوا فقط قوات مينغ وما ينهبوا القصر. وبالفعل الجسر نزل، وهي حكت لهم هسه دوركم ولازم توفوا بوعدكم. الثوار جاوبوها اصبري، أول إشي لازم نرفع تقريرنا للجنرال، بعد هالمكافأة رح توصلك. بهالوقت كان في اجتماع بين الجنرالات. ظهر شخص غريب وحكى لأبناء الحاكم عن الإزميل القديم وعن طقس ممكن يرجع الموتى للحياة. ولأنه السيدة هوانغيان عندها واحد من هالأزاميل، آينينغ تشي طلبوا كجائزة وهي وافقت، لكن واضح إنه وعدها كان كاذب. السيدة هوانغيان ما كانت ناوية تسلم الإزميل أبدا، بالعكس خطتها إنها تحتفظ فيه وتستغل قوته لمصلحة ابنها. بهذاك الوقت وو تشانغ دخلت منطقة حراسة التلال، وهي ماشية لاحظت القرى تحولت لمدن أشباح والنساء اختفن تماما. منشورات على الجدران كانت تعلن أنه هونغلان طالبة من كل امرأة بالغة تيجي تقدم نفسها كعروس محتملة لابن السيدة، وما حدا كان عارف من متى هونغلان بتجمع هالعرايس. لكن اللي بروح للقصر ما برجع أبدا. كل ما دخلت وو تشانغ أعمق في قمة السحاب ومناجمها شافت آثار الزئبق الأحمر الكارثية على الناس. 3 أبراج من زهور البحر النشطة طالعة من الأرض، وقوتها السحرية كانت واضحة. جثث ميتة ومتحللة كانت ترجع للحياة بدون توقف. الطريقة الوحيدة عشان توقفهم كانت إحراق هاي النباتات حتى يقدروا يرتاحوا للأبد. رغم الاتفاق اللي صار مع هونغلان، الثوار ظلوا معسكرين وما هجموا. قائدهم آينينغ تشي اتصاب بجروح خطيرة ومرض، ودخل خيمته وقعد فترة ما حدا شافه. أحد جنوده حكى سيد الجنرال ما طلع من خيمته من أيام، لكن الحقيقة أنه الجنرال الشمالي العظيم كان مصاب بالتريش والجنون أكله بالكامل. لما صارت المعركة معه كان صوته مليان غضب من خيانة السيدة ورغبته في الإزميل. بعد ما وو تشانغ قضت عليه الثوار تفرقوا والنيران أشعلت المنارات، والجسر الرئيسي لقصر الثلوج انخفض. هون كان لازم تواجه الجنرال ليو تشينغ، رجل حكيم وتكتيكي ماهر وأستاذ بالقتال بالرمح. شاف وو تشانغ كأنها متمردة وتهديد لازم يزيله حتى يضمن عودة سيده. بعد ما سقط آينينغ تشي وليو تشينغ إن رجع القصر تحت سيطرة هوانغيان. بعد هيك هوانغيان اختارت عروس لابنها وبدأت التحضيرات بحماس مجنون، وباركت وو تشانغ وشكرتها على خدمتها، لكنها ختمت كلامها بتهديد شرس: اتذكري رح ألاحقك لبوابات جهنم إذا خربتي خططي. على شرفة القصر كانت جثث من الحرس الإمبراطوري متناثرة ومعهم رسالة متبادلة بين هونغلان والجنرال ليو، وكان واضح إن هوانغيان أطلقت حشراتها على حرس القائد بهالمكان. بعد هيك تسللت وو تشانغ لخزائن القصر، وهذا الحكي أثار غضب هوانغيان اللي كانت مصرة تحافظ على أسرار القصر حتى بعد موتها. هناك وو تشانغ لقت ملاحظات بحثية مشوشة عن الإزميل القديم وطريقة استخدامه في الطقوس، وكان فيها إشارات لأسلوب القيام في قصر الثلوج المرتبط بالأحداث اللي صارت مع بايو قبل سنوات. وكان في جسم غريب له دور أساسي ومهم جدا في العملية. في أعماق القصر كان في منجم تحول لسجن مدنس، في داخله العبيد والسجناء بتعرضوا للتعذيب وتجارب على الزئبق الأحمر والإزميل. وهون كانت تنتهي كل النساء اللي تم اختيارهن كعرايس، ضحايا لتجارب دكتور مجنون بأمر من السيدة. عدد كبير من النساء تم تشويههن، إعادة تركيب أجسادهن وتحويلهن لوحوش مقرفة عشان ترضي جنون ابن السيدة. هذول المسكينات كان الموت إلهم أرحم بكثير. الوحوش اللي بهالمكان كانت نتاج الإزميل نفسه: أكياس لحم من أعضاء بشرية معلقة بالسقف، ومسوخات لها بقايا إنسانية ضايعة بتهجم من كل زاوية.
وتشانغ التقت مع هيو زاي وسلمت الملاحظات اللي جمعتها، وحكى لها إنه الإزميل اللي معك زي ما برجعك للحياة بيقدر يرجع غيرك كمان، بس إذا هيك معناته في 4 أدوات زيه، أو يمكن لازم ال4 ينجمعوا سوا عشان يتفعل الأثر بالكامل. وتشانغ كان عندها خيار إنها تطلق سراح القائدة هونغ لان من السجن، وإذا عملت هيك بصير بينهم احترام ودين متبادل. بعد ما نزلت ووتشانغ لأسفل الحفرة شافت الكارثة اللي صارت للعروس اللي كانت ساكنة قصر الثلوج. فونغلينغ بنت تاجر محلي تم اختيارها مش بس عشان تتزوج، تم اختيارها لتكون وعاء عشان تجسد فكرة المرأة المثالية اللي كانت هونغلان بتحاول تنشئها لابنها. مشروع بشري مشوه هدفه الكمال بس بثمن باهظ. قبل ما تتحول فونغلينغ حاولت تساعد أختها فونغياو اللي كانت هربانة من السجون، لكن لينغ تعرضت للمرض وانتهى فيها المطاف ضحية للتجارب والطقوس. مرض التريش سيطر على جسدها، وبتأثير الإزميل تم إرجاعها للحياة، بس مش زي ما كانت. جلدها محفور بنقوش طيور قديمة وتحولت لكائن بعيد عن الإنسان، وحش مشوه، روح تائهة، وعروس مكسورة. في أول مواجهة ظل فيها جزء بسيط من روح فونغلينغ، لمحة من شخصيتها القديمة، بس بالمرحلة الثانية من القتال بظهر الوحش الحقيقي، الشكل الكامل لانهيارها، نسخة فاسدة من الفكرة اللي كانوا بدهم يحققوها، زي ما صار زمان مع باي كرو. قصة فونغلينغ تكشف شو ممكن يصير لما البشر يتجاوزوا حدودهم ولما يلعبوا بقوانين الطبيعة بدون فهم حقيقي لقوتها. بعد موتها الراوي العجوز اللي شفناه أول مرة في كهف عبادة النهوض واللي كان يهمس عن الماضي ظهر من جديد وحاول يوجه ووتشانغ لطريق الحق، وجاب لها خبر إنه معبد شينوو محاصر من الجنرال الجنوبي ليو وينشيو. الطريق الجبلي من قمة السحاب لشينوو كان مليان مخاطر. بهالمرحلة ووتشانغ بتدخل على منطقة غرقانة بالأسى والتاريخ، مكان كله قبور، هياكل عظمية، وريحة دم قديم لسه معلقة بالهواء. وبيحكوا إنه هون بالضبط الجنرال الأبيض تشاو يون قاد آخر معاركه ضد أعداء مش من البشر، مخلوقات غريبة طالعين من عالم ثاني. المعركة كانت أسطورية بس ثمنها دم كثير، وتضحيات ظلت محفورة بكل زاوية بالمكان. بس الغريب إنه رغم مرور هالسنين الموتى هون ما ارتاحوا، والسبب إنه في جماعة اسمهم اللوتس ال9 الحكماء، سحرة منحرفين استعملوا السحر الأسود ليعيدوا أرواح الجنود الميتين، وكانوا يرددوا تراتيل مشؤومة جوا الكهوف وكأنهم بيحكوا مع شيء ما بيموت. وسط كل هالخراب وتشانغ بتلتقي مع الشيخ الأبيض مرة ثانية، وكان يحكي عن المعركة كأنه كان فيها، كأنه هو اللي قادها. صوته، نظرته، وحتى طريقته بالحكي، كل شيء فيه مش طبيعي. وهون الأمور بتصير أوضح شوي، لأنه القصة بتلمح أنه مش مجرد شيخ عادي، هو تشاو يون نفسه، أو على الأقل الروح اللي ظلت مربوطة بهاي الأرض. والسبب أنه بعد ما استخدم الإزميل صار عمره يطول بطريقة غير بشرية، بس بدل ما يهدأ ظل حقده على شعب البو يكبر. الشيخ بيحكي عن قوة سحرية جديدة تتجمع بالغابة القديمة القريبة من معبد زينوو، وبيحكي أنا اتبعت وحش لأيام وهو جرني لهون، كل ما قربت الأوهام بتصير أوضح، لازم يكون عرينه قريب. هذا الأثر بأخذ ووتشانغ لمتاهة خضراء مليانة أوهام بتضيع الواحد، وفيها أرواح مظلمة بترصد كل خطوة. الناس اللي هربوا من معبد وو على الغابة كانوا مثل الخرفان اللي دخلوا على وكر النمر، ما انتبهوا لأساطير الغابة وصاروا فريسة سهلة. منهم اللي تعلقوا بالسلاسل بين الشجر، ومنهم اللي صاروا طعام للبو. الغابة هي بيت لشعب البو اللي ظل بعد المعركة القديمة مع البشر، عايشين حياة بسيطة ومقطوعين عن قوتهم القديمة، ورافضين يرجعوا يستعملوا الزئبق الأحمر عشان ما يستهلكهم. الغريب إنهم ما بيشبهوا البو المجانين المصابين بالريش، وبحاربوا ضد المصابين بالجنون الريشي كمان. البوماغوس الساحرة المجنحة كمان بتوصل لهون، يمكن جاية تجمع حلفاء من شعب البو، أو يمكن نيتها تتخلص من الساحر اللي بيعتبرها منافسة. هي ما بتوفر لا فرصة ولا روح، أي إشي ممكن يقربها من حلمها بتاخذه. هدفها واضح، ترجع مجد شعبها بأي ثمن. بس قصتها مش بهالوضوح، في احتمال إنها مش زعيمة من عصور شو القديمة، ولا إلها علاقة بالملك دوريال زي ما بيحكوا البعض. يمكن بالأصل كانت مجرد واحدة من نسل الناجين، عاشت سنين بهدوء على أطراف الغابة لحد ما اكتشفت مقابر أجدادها المدفونين تحت الأرض، ومن هون بلشت نار الثورة جواها. قررت تواجه الساحر اللي شايفيته ضعيف، وتحاول ترجع الإرث القديم اللي الناس نسيته. والسؤال المطروح، هل هي من الماضي؟ وهل فعلا كانت موجودة من أيام العصور القديمة؟ طبعا ما في جواب أكيد، بس كل الإشارات بتقود لنفس الفكرة. البوماغوس مش مجرد ساحرة، هي ظل من زمن محى وبتحاول ترجعه لو شو ما كان الثمن.
أما ساحر البو نفسه فهو شيء مختلف، قوي جميل ومهيب، وكأنه بجسد اللي كان عليه شعب البو بزمن إمبراطوريتهم الذهبية. قدرته خارقة، بيقدر يغير الجو ويخلق شظايا جليد من الهواء، سريع خطير ومواجهته أصعب من تخيلك، لدرجة أنه وو تشانغ تقدر تستدعي الشيخ الأبيض ليساعدها بالقتال ضدها. خلال رحلتها وو تشانغ بتقرب من معبد زين وو، وهناك بتشوف الكارثة بعينها. المعبد مدمر بالكامل، الجنرال الجنوبي ليو وينشيو مخيم برا، وجنوده بنهبوا بدون رحمة وباخذوا التحف الثمينة وكتب المعرفة العميقة، حتى إنهم تعلموا هجماتهم الكهربائية من رهبان المعبد نفسهم. لكن الكنز الأكبر بالنسبة للجنرال كان الإزميل القديم اللي موجود بالمعبد، هو الآلة اللي بده يستعملها عشان يحيي أبوه الميت جانغ شياو جونغ. الساحة مليانة أتباع اللوتس، أسرى مجبرين يصلوا بدون توقف عشان يساعدوا بالبعث. الجنرال بأمرهم وبحكي لهم روح الإمبراطور لازم ترجع، وعشان وو تشانغ توقف هاي الطقوس كان لازم تقتل ليو وينشيو. لكن أول ما تدخل ساحة المعبد بتشوف الدم بكل مكان وكأنه بيغذي شيء غريب، وهون صارت المصيبة، لأنه الطقوس كانت منتهية والإمبراطور رجع للحياة، بس مش بالشكل اللي ممكن أي حدا يتوقعه. رجع وهو غارق بالألم والعذاب، وحبه للدم صار أضعاف لما كان حي. جسمه اندمج مع جسم نمر شرس وهو رمز للقوة الملكية. الإمبراطور صار يسيطر على العواصف، بس وو تشانغ قدرت ترجعه للراحة الأبدية. وبهاللحظة حصلت على الإزميل تبعه، وهيك صار معها 3 من أصل 4 أو 5 من هالأدوات القديمة. بعدها أجت فرصة لوو تشانغ ترجع لبيت طفولتها مع هيو زاي، وراحت تفحص قصر عيلتها. المكان مليان بدواليب الهواء، الرمز المشترك بين باي كرو وباي يو، وهون بتكتشف مصير أبوها وأخوها. الذكريات القديمة بدأت تطفو على السطح. الوالي باي تينغ تشاو ترك الختم الإمبراطوري ورسالة في مزار الأجداد بشرح فيها سبب أفعاله قبل ما يواجه الوحش اللي صار ابنه. بالمكان نفسه كانت المحاربة البسيطة موجودة وقالت جملة غريبة: أخي أنا الآن، وسكتت. المثير بالموضوع إنها بتحكي عن علاقة أخوة مع طاقمها، وكأنها شكل من أشكال الشيطان الداخلي، وما حدا غير وو تشانغ قادر يشوفها. ومع الوقت بصير واضح أكثر إن المحاربة البسيطة هي بالحقيقة وو تشانغ نفسها، أو على الأقل إسقاط ذهني أو تجسيد لجزء منها. وو تشانغ بتحارب صورتها هاي مرتين، أول مرة على شكل شيطان الكابوس، وبعدين على شكل شيطان الهوس. المحاربة هاي بتمثل خوف باي وو تشانغ من فقدان باي يو، وهوسها الدائم بإعادة نسيج خيوط القدر لإرجاعها للحياة باستخدام الإزميل القديم الموحد. وإذا وو تشانغ استسلمت لهوسها أو قاومته، هذا راح يحدد نهاية القصة. بعد هيك بتوصل وو تشانغ لبركة ضوء القمر اللي فيها باي كرو. حتى وهو وحش، الطفل لسه ماسك ذكرياته من حياته السابقة، وكان يتفرج على وو تشانغ بنظرة مليانة معرفة قبل ما يتحول لوحش عنيف. أثناء القتال تتدفق ذكريات قوية لعقل وو تشانغ، وبتسمع عن ظروف ولادة أخوها وموت أمها. وهون بتأكد إنه الوحش اللي قاتلته وو تشانغ أول مرة بعالم الأحلام كان بالحقيقة أخوها، سواء داخل عقلها أو خارج الزمن. بعد الأحداث هاي كارثة جديدة بتهدد كل شيء. الحكوات العجوز بأخذ وو تشانغ لأطراف أنالوم. هاي البلدة كانت غارقة بالأمطار والعواصف، وفجأة نباتات زنبق البحر بتغطي كل شيء. سيقانها الضخمة تلتف حول البيوت وبتسحق المباني وبتبتلع الجثث. هذا كله شغل البوماغوس. هالنباتات المفروض ما تطلع إلا بأعماق الأرض، لكنها خلته يزهر هون وهي متخبية بالقصر تحت معبد شو المقدس. الحكواتي بقول لوو تشانغ واجهيها، وإذا لسه مصممة تمشي بطريقها الخاطئ خلصي عليها. إذا وو تشانغ وافقت تساعده بعطيها وعاء متعدد الأضلاع، هدية من ملك شو لأكثر أتباعه إخلاص. شكله سلاح، لكن حقيقته إنه أداة حماية بتحمي روحك من تأثير سحر الماغوس الخبيث. الوصف هذا بكشف قديش تأثير الماغوس سام، وبفتح باب التساؤل عن القوة الحقيقية للحكواتي نفسه. بتكمل الطريقها وو تشانغ بتواجه قبيلة غريبة من مخلوقات غير بشرية، بصيدوا البشر وهم من بلدة ورشبز رايز، وبيصلوا قدام مسلات حجرية بتلمع بسحر الطقوس. هذول هم كائنات شو القديمة، رجعوا بأمر من البوماغوس ليستعيدوا سلطتهم الملكية. الماغوس كانت تعمل طقوس مقدسة بمعبد شو القديم تحت المزار. الطيور المجنحة والمصابين بالريش قاعدين بهدوء وبواجهوا جذور شجرة زنبق ضخمة مشتعلة بالضوء. الهدف الحقيقي من الطقس مش معروف، لكن الماغوس مقتنعة إنها المختارة من الملك البدائي لتنفيذ مشيئته وتنظيف العالم.
هون وو تشانغ قدام خيار مصيري، إنها توقف المجوس أو تاخذ مكانها. إذا اختارت مساعدة الحكواتي بتقاتل المجوس اللي بتثبت إنها سيدة سحرها وبتمتلك قوة ملك شو القديم. هزيمتها بتنهي الطقس وبتنقذ وارشيبز رايز. وأثناء ما وو تشانغ بتتنقل في أطلال شو المدمرة بتلاقي في عمق شاطئ دوميلو القائد هونغلان اللي سقطت وتحولت. يوشيا كانت مهووسة بهدف واحد، إنها ترجع سلالة مينغ للحكم عن طريق إحياء زوجها، وهونغلان ظلت مخلصة إلها بدون أي نقاش. بنسمع في صدى كلمات هونغلان عبارة راح أوفي رغبة هاي المرأة اللي ظلت ماسكيتها طول عمرها، وأودع الابتسامة اللي ظلت في بالي. أنا خاطرت بحياتي وجمعت الآثار والزئبق الأحمر، لكن في أعماقها كانت عارفة إنه مشاعرها هاي مش مهمة لأي حدا. معاناة هونغلان ما كانت بس من باب الواجب، كانت مغرمة بيوشيا، حب بطيء بس ما كان له أي أمل. الثنتين وقعوا ضحية لمؤامرات شوان يانغ زي. تجاربه السرية في الكيمياء والزئبق الأحمر قربته من مرحلة الارتقاء، بس كان ناقصه المفتاح الأخير للغز اللي هو إزميل القوس. شوان يانغ اكتشف إنه يوشيا معاها واحد من هالأزاميل، وحكى لها إنه باستخدام الإزميل القرمزي على جثة إمبراطور شوان يانغ زي ممكن يرجعوه للحياة. وعلى الأغلب إنها هونغلان كانت شاكة بالطقس وقررت تجربه على حالها أول من غير ما يوشيا تعرف، لأنه بعدين في القتال ضد شوان يانغ زي حكى إنه استخدم القائدة كورقة لعب، وعشان هيك لقبها صار الريش القرمزي لأنها استخدمت الإزميل القرمزي. طبعا الطقس فشل وهي تحولت، لكن مع هيك ظلت محافظة على معظم شخصيتها الحقيقية. وأخيرا وو تشانغ رجعت على المعبد المبجل، وهناك ورا الكهف اللي صحيت فيه أول مرة كان الطقس لإحياء إمبراطور تشويو جيان من سلالة مينغ قرب يكتمل. الإمبراطور رجع على شكل وحش تنين مليان غضب اسمه الراجع، بس في المرحلة الثانية من القتال بتظهر الروح الحقيقية للإمبراطور وبنشوف جسمه كأنه جنين جوا شكل الوحش. الإمبراطور بيحكي حتى لو الإمبراطورية ماتت ما بتقدروا تمحوها، أنا تمسكت بالمينغ. كلامه بوحي إنه فشل إمبراطور شوان يانغ زي كان عبء ثقيل عليه. هو بيمثل سقوط سلالة مينغ، وكل اللي بده إياه إنه يصلح اللي صار. بعد ما ينهزم جسده بنفجر بانفجار سحري، وبالصدفة بتيجي يوشيا لعند زوجها، وكان الكل راح يموت لو ما تدخل الحكواتي اللي ظهر على طرف المشهد، وأداته تحولت لعصا الملك الأسطوري دوريال. وهون انكشف جزء من هويته الحقيقية. الانفجار كشف العاصمة القديمة لشعب القوس، مدينة الأموات اللي كانت نايمة تحت صعود العبادة لأكثر من 1000 سنة وما حدا كان يعرف عنها. من هون قصة وو تشانغ بتتحول من أحداث شو الحالية لأخطاء الماضي وحقيقة الكائنات القديمة والزئبق الأحمر، وإيش لازم تعمل عشان تكسر دائرة القدر. الشوارع مليانة عظام وهياكل عظمية لمخلوقات ما بنعرفها ومندمجة بالعمارة نفسها، والميتين بيمشوا من غير عقل. كل هذا بعطي جو مرعب لهاي المدينة الميتة. وفي نقوش كثيرة بتحذر الغرباء من طرق طيور القوس، وبتبين كيف البشر اللي استعبدوهم كانوا مكرسين لعبادتهم حتى بعد موتهم. جثثهم بنعاد إحيائها عشان تكمل العبادة للأبد. وفي منهم لسه بيشبه البشر، وفي اللي صارت إلهم مناقير طيور، وكثير منهم نبت على أجسادهم زهور زنبق البحر. وفي أعمق نقطة في العاصمة وو تشانغ بتصادف الحكواتي اللي أخيرا بيكشف هويته الحقيقية بأنه هو دوريال الملك السابق لشو القديم وواحد من الطيور المتعالية. هو بيقول إنه أشياء كثيرة، شاعر جوال وملك تعبد تماثيله في معابد شو، وهو بيختار الأشكال اللي بده إياها عشان يظهر فيها. رغم تحوله كان واضح من شكل الريش اللي مغطي ذراعيه ورأسه إنه دوريال مش كائن عادي، أصله راجع لسلالة الطائرين ملوك الزمن القديم. كان بيمثل صورة النبل الحاكم المختار من الملك البدائي نفسه. لكن الخراب اللي انتشر بأرضه يا إهمال يا استسلام. الطلاسم والريش المتوهج اللي حوالين جسده ما بتركوا مجال للشك. دوريال كان المختار، وحكم قبل ما الزئبق الأحمر يفسد الأرض، وقبل ما همسات ساحرة القوس تغير شعبه. هو رمز الطائر المثالي، وكثير بيقولوا إنه لو رجع لعرشه ممكن يعيد أمجاد الطائرين، أو على الأقل يحررهم من لعنة الزئبق اللي مسيطر عليهم. صحيح ترك عرشه بس ما خان شعبه، ظل يراقب من بعيد. في سيف معروف بنظرة المراقب بيحكوا إنه كان ملك لملوك الطائرين، ولسه بيحمل أثر من روح الملك الأول. عينه كانت جسر بين عالم البشر واللامرئي، كأنها دليل إنه دوريال ظل يراقب أرض شو. أما الأرض الممنوعة فهي مذبح الطائرين، المكان اللي انصهر فيه الإزميل وانولد الزئبق الأحمر. الموقع هذا خارج حدود الزمان والمكان، مسكر بطبقات من الطاقة، بس هو مركز كل شيء، نقطة تلاقي بين ملوك وبشر وقوة أكبر من الفهم. ولحتى توصل وو تشانغ لهون لازم تجمع قطعتين من ختم الطائرين الذهبي، كل قطعة محروسة من قبل طائرين بيقاتلوا بشراسة ضد أي متريش.
كأنهم بيحاولوا يمنعوا تكرار الكارثة. وهون وو تشانغ بتشوف للمرة الأخيرة هيو زاي، والريش بلش يسيطر عليه ويخليه على حافة الجنون، وبكل استغراب بيسألها مين انتي؟ ولما بترد عليه وبتحكي له انها وو تشانغ بهمس وكأنه قاعد في حلم. بحكي لها ليش اسمك مألوف علي يا وو تشانغ؟ من بداية اللعبة وهيو زاي بفقد ذاكرته كل فترة، كل ما يقرب يفهم شو لازم يعمل عشان ينقذ بايو بضيع تركيزه، بضعف عقله كأنه في إشي قاعد بمنعه. وهاي اللحظة اللي القصة بتوصل فيها للذروة. مصير هيو زاي ومصير كل أرض شو صار بإيد وو تشانغ. بمجرد ما تجمع شظايا الإزميل وتفتح البوابة بتدخل الأرض الممنوعة، عالم مختلف خارج الزمان، في خيوط سحرية تربط عالم البشر بالسماوات، وفي وسطه مذبح الطائرين، المكان اللي تواصلوا فيه مع ملكهم الأول. فوق الأمواج واقفة عيون ضخمة رمز شعب البو، وكثير من الطائرين ساجدين بخشوع وأجنحتهم بتلمع تحت الضوء. مشهد يمكن يعطينا لمحة بسيطة عن القوة اللي كانت عندهم بعصرهم الذهبي. وآخر خطوة وو تشانغ بتعبر العتبة وبتشوف بعيونها القوة الكونية الهائلة لها الكيانات العظيمة. قصة وو تشانغ إلها 4 نهايات، وكل نهاية بتطلع حسب القرارات اللي بتاخذها وانت ماشي بأراضي شو. وبما انه وصلنا للنهايات راح امشي فيهم واحدة واحدة بدون ترتيب معين. في 3 نهايات من ال4 بنشوف شوان يانغ زي واقف قدام بوابة الحقيقة. هاي البوابة اللي بتربط عالم البشر بالمعرفة السماوية، وعن طريق الريش اللي طلع عليه وشرب الإكسير الكيماوي صار متسامي، يعني مش بني آدم طبيعي، صار وحش بريش بيستخدم جنونه حتى يقوي نفسه ويصير شبه ملك. بإيده سيف محرم وهي أداة من البايلينج متخبية بأراضي ممنوعة من زمن طويل. إذا وو تشانغ وافقت على طلب دوريال بيقدروا يستدعوا ملك شو عشان يكفر عن نفسه وكمان يوقف تأثير الزئبق الأحمر عن العالم. غضب شوان يانغ زي كان قوي، بس باي وو تشانغ عاشت معنا اسمها وقدرت تدمره. أول نهاية بتصير إذا صدقنا كذبات المعالج ودعمناه بالمخطوطات والمعلومات، وأهم إشي إذا أعطيناه واحد من الإزميلات القديمة. بعد ما يموت شوان يانغ زي بيرجع للحياة من قوة الإزميل وهو نوع من الخلود، وبطعن وو تشانغ في سيفه قبل ما تتحد مع الملك البدائي. الزمن بيرجع لورا ووو تشانغ بتصحى بمعبد ريفرنت ببداية اللعبة، وبنشوف نسخة الماضي منها نازل الدرج، وشوان يانغ زي بغطي على النسخة المستقبلية عشان يحضرها وتكون جزء من إكسيراته، وهيك الحلقة بتظل تتكرر. النهاية الثانية بتصير إذا وو تشانغ ما قدرت تتخلى عن شياطينها الداخلية وظلت مهووسة إنها ترجع بايو للحياة. تختار أمان الحلم المؤقت اللي بتكون فيه مع أختها بدل ما تواجه الحقيقة المرة. من خلال بوابة الحقيقة تدخل عالم الحلم وبتصحى على قارب مع هيو زاي وأختها بايو. الريش لسه موجود على إيدها، وهذا دليل إنه وهم، بس هذا الوهم كان بالنسبة إلها مريح. النهاية الثالثة وو تشانغ كمان بتوصل بوابة الملك البدائي، بس هالمرة ما بتدخل الحلم، تتحد مع عالم الحقيقة وبتتخلى عن هوسها وأحلام الإزميلات ووعد الزئبق الأحمر الملعون. مرة ثانية بتصحى على قارب، بس هالمرة معها هيو زاي وفانغيو، عيلة جديدة كونوها من التجارب اللي مروا فيها بأراضي شو. الريش اختفى، الجنون اختفى، والأرض رجعت تهدى، وهي قررت تترك ماضيها وتبني مستقبل جديد. أما النهاية الرابعة فبتصير تحت معبد شو بالمكان الطقسي تبع القوس بعد ما تقتل بوماغوس، بس من غير الحماية اللي بعطيك إياها دوريال. وو تشانغ بتستسلم لإغراء القوة وبتسمع همسات الماغوس وبتاخذ عصا القوس، فبتصير وعاء لولادة المرأة من جديد، وكمان الوريثة لشعب القوس، وبتتجاوز حدود البشر وبتحضر لعصر ذهبي جديد للطائرين اللي سقطوا زمان، لكن بمستقبل ملطخ بالدماء والزئبق الأحمر. وهيك بتكون خلصت القصة. احكوا لي شو رأيكم بشعب القوس وموضوع الريش وأراضي شو القديمة، وإذا بتحبوا هيك نوع من السرد لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة عشان توصلكم باقي القصص، ولا تنسوا إنه قربنا نوصل 10,000 مشترك. بشوفكم بفيديو جديد إن شاء الله، والسلام عليكم.